شحال stop تاعك من فضلك؟ أضواء الأمامية. إشارة تاعك. عندك الأضواء الخلفية غير مطابقة للمعايير. درت لهم ذاك ال collant الكحل ممنوع. ممنوع منعا باتا ممنوع. لا بصح السيارة على اسمك. انت تسقمها. ممنوع الاضواء لهم راهي ممنوع. درت لهم collant كحل ما تبانش. وانت عندك stop ما عندكش. les deux stops ما عندكش. est-ce que راك عارف المخالفات المتعلقة بالاضواء؟ est-ce que راك عارفهم؟ est-ce que راك مطلع عليهم؟ est-ce que على بالك بلي القانون يعاقب 2000 دينار؟ راك عارف؟ صافي تعمدت. تعمدت شوف عندي stop هذاك من ذاك يروح لي. بصح لازم تسقموا لازم. الأضواء الخفية يلعبوا دور بزاف والمكابح يلعبوا دور بزاف. كلام بالقانون تاعك عارف واش عارف بلي ممنوع الاضواء لازم يكونوا، وعندك هذاك ال collant الكحل ممنوع ديرو في القانون ممنوع. ولاك ت vérifier في السيارة تاعك صراحة، ت vérifier في السيارة تاعك نوض وروح، راك ت vérifier الاضواء تاعك. عندك مخالفة 2000 دينار متعلقه بالاضواء الخلفية والمكابح. هكا تفضل.